عندما يكشف الله سبحانه وتعالى لك ناسا كنت تعتقد بأنهم الخير بأكمله، ويكشفهم لك وتشوفهم بأنهم أسوأ خلق الله لك، فاعلم أن الله سبحانه وتعالى يحبك، لأنه كشف لك هالوجيه اللي تعتقد بأنهم شيء وطلعوا شيء ثاني. الله سبحانه وتعالى يحبك لأن أراك ما هم على حقيقتهم. إن الله إذا أراد أن يتم أمرا أخذ من أهل العقول عقولهم.